جيت اليوم في النصر pour découvrir ال coworking جديد نتاع ميديانات. Donc en fait هوني عندهم تدخل هنا في marche arrière، ميديانات coworking space. فما هوني بيرو اللي هو يجي studio photo ولا bureau de réunion, pardon. Voilà, عندهم vue بسيط على العباد. وهوني donc l'espace هكا دبشي مطيشين، l'espace نتاع الخدمة. فما écran نجمو حتى كان تحبوا تعملوا votre minute de gloire تطلع sur scène. Et le top du top, c'est cet espace. Donc هوني l'équipe ميديانات نجمو هما يجيو يخدموا، ولا العباد اللي عندهم des projets يجيو يقولوا نحبوا نخدموا فيها، ولا حتى نهار يطلعوا شي بلاصة باش تقرا فيها تجي هنا. Le cadre magnifique, l'accueil parfait. تبعث لهم وتسالهم كيفاش وتجي تخدم في un cadre agréable، تحضر ال projet نتاعك، تبيتشي. Et tu peux même leur demander باش انهم يسلفوك البلاصة pour une présentation مهمة ليك. Voilà.